السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم. النهاردة هنتكلم في جزئية كده خاصة شوية بالكلام اللي اتكلمنا عليه المرة اللي فاتت، اللي هو بيتكلم أو مرتبط تحديدا بالأتوميك راديوس. يمكن الجزء اللي هنتكلم فيه النهاردة فيه كتير من المسائل بتدور حواليه، اللي هي مسائل البوند لينث. تعالوا كده نفهم مع بعض يعني ايه بوند لينث وايه ارتباطها بالاتوميك راديوس. احنا المره اللي فاتت لما اتكلمنا على الاتوم اللي موجوده بتاعت الاليمنتس اللي موجوده في البريودك تيبل، قلنا ان الاتوم دي ليها راديوس معينه. يعني هفترض مثلا على سبيل المثال انا لو قلت ان انا عندي مثلا الهيدروجين دي الراديوس بتاعها ليه قيمه معينه، وليكن مثلا هتفق معاكم ان يكون الراديوس دي مثلا 1 انجستروم. انجستروم دي وحده قياس بنقيس بيها اللينث. لو افترضت ان الراديوس بتاعت الهيدروجين اتوم الواحده ب 1 انجستروم، كويس؟ في حاله لما الهيدروجين تعمل بوند مع هيدروجين ثانيه، يبقى المسافه ما بين التو سنترز بتاع التو اتومز دي عباره عن 1 انجستروم بلس 1 انجستروم، صح كده؟ الجزئيه دي بنسميها الاتوميك راديوس. ده اسمه اتوميك راديوس بتاع الاتوم الاولانيه، وده الاتوميك راديوس بتاع الاتوم الثانيه، كويس كده؟ طيب جميل. الاتوميك راديوس بتاع الاتوم الاولانيه بلس الاتوميك راديوس بتاع الاتوم الثانيه بيكونوا المسافه ما بين التو سنترز دول، ده اسمه البوند لينث. هو ده اللي احنا بنقول عليه البوند لينث. يعني لو احنا عايزين نعرف كده البوند لينث، if the distance between the centers of two atoms، الديستانس كلها اللي ما بين السنترز بتاع الاتوم، السنتر بتاع الاتوم الاولانيه للسنتر بتاع الاتوم الثاني، تمام كده؟ طيب في حاله لما يبقوا الاثنين اتوم زي بعض، يبقى نقدر نقول مثلا كمان مثال على سبيل المثال الليثيوم لو افترضت ان الراديوس بتاعه وليكن 1.7 انجستروم، اوكي؟ لو انا عامل لينك، طبعا الكلام ده ما بيحصلش في حاله الميتال، لكن انا هضربها تحديدا يعني كاكزامبل. لو الليثيوم عامل بوند مع ليثيوم ثانيه، السنترز المسافه كلها اللي بنسميها البوند لينث هيبقى 1.7 بلس ال 1.7، مش صح كده؟ طب هنا لو انا قلت لك ايه العلاقه ما بين البوند لينث والاتوميك راديوس؟ واضح ان لما بيكون التو اتومز سيميلر بيكون البوند لينث المسافه كلها، يبقى الهاف ذا ديستانس دي اللي هي مين؟ الاتوميك راديوس. وبالتالي احنا نقدر بمنتهى البساطه نعرف الاتوميك راديوس او البوند لينث. البوند لينث ان هو is the distance between the centers of two atoms. مش شرط التو اتومز دي يكونوا سيميلر او مش سيميلر، مش صح كده؟ لكن في حاله لما بقول البوند لينث لازما يكون، عشان اقول هو نص المسافه بالظبط، لازما يكون الاثنين قد بعض بالظبط. وبالتالي يبقى لو حبينا نعرف كده الاتوميك راديوس is half the distance between the center of the two similar atoms. يبقى half the distance of the center between two similar atoms. طبعا انا افترضت في المثال اللي فات، انا قلت لك ان الهيدروجين بس، الهيدروجين تحديدا لوحدها عباره عن 1 انجستروم. الديستانس او البوند لينث سوري الاتوميك راديوس 1 انجستروم. طب والليثيوم 1.7، سليم؟ تقدر تقول لي البوند لينث في الحاله دي كام؟ يبقى البوند لينث في الحاله دي عباره عن 1 انجستروم بلس ال 1.7 انجستروم. تمام؟ فيها كده اي مشكله؟ متهيألي واضح الفرق ما بين الاتوميك راديوس وما بين البوند لينث. طب هنا ممكن الموضوع ده يجي لنا في صوره مثال، بمعنى ان انا ممكن اقول لك على سبيل المثال، هنضرب كده مثال مع بعض. لو انا افترضت ان انا قلت لك ان انا عندي المسافه ما بين الكربون للكربون 1.7 انجستروم مثال، والمسافه ما بين الكربون والهيدروجين 2.7 انجستروم، اوكي؟ تقدر تقول لي المسافه اللي ما بين الهيدروجين والهيدروجين؟ تقدر تقول لي المسافه دي كام؟ البوند لينث ما بين الهيدروجين والهيدروجين كام؟ وتقدر تقول لي الاتوميك راديوس بتاع الهيدروجين لوحده كام؟ متهيألي كده الموضوع واضح وبسيط. انا هبص، او اول حاجه هتشغلني مين اللي فيهم ايدنتيكال. ليه؟ عشان اجيب البوند لينث divided to
اقدر اطلع الاتوميك راديوس. يعني هنا المسافه ما بين الكربون 1.7 مش دول سيميلر، مش دول ايدنتيكال، يبقى الكربون الواحده بس الاتوميك راديوس بتاع الكربون الواحده عباره عن 1.7 اوفر 2. ده الاتوميك راديوس بتاع الكربون، مش صح كده؟ طب انت هنا عرفت الكربون بس، مش تقدر تطلع الهيدروجين؟ حلو قوي، يبقى 2.7 ماينس اللي هيطلع من الكربون. طب عرفت الهيدروجين لوحدها اللي هي الاتوميك راديوس، مش تقدر تعرف ما بين الهيدروجين والهيدروجين؟ هي دي الفكره تحديدا وباختصار. يبقى تعالوا كده نراجع مع بعض بسرعه. اتفقنا ان الاتوميك راديوس البوند لينث في ريليشن ما بين البوند لينث والاتوميك راديوس. البوند لينث is the distance between the center of the first atom to the center of the second atom. لكن الاتوميك راديوس هي half the distance between the two center of two identical atoms. يبقى وانت بتحل المسألة تدور كويس قوي على الاتوم او الرقم اللي هو مديهوني او البوند لينث بتاع الايدنتيكال اتوم. اشوفكم على خير في المسألة.